السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحن الآن متواجدين عند العم أبو محمد، والعم أبو محمد مهجر من بلده وإجا لهون وتقطعت فيه السبل. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله عليه وسلم. أبو محمد، اشرح لنا وضعكم هون. وضعنا هون، تهجرنا من ضيعتنا من 6 سنين، وجينا لهون قاعدين ببيت اجار، وما عم نحسن نأدي اجار البيت والمصروف. طيب كيف مدخولكم عمي؟ مدخولنا في عندنا بنت تشتغل بموسم التين، وهلا مخطوبه بدها تتجوز، ما بضل عندنا غير معيل غير الله، وعندي عائلة كبيرة، وأنا مريض معي ضعف نظر شديد، معي التهاب شبكي ما له دواء، وعندي بنت معها شلل نصفي كمان. طيب عمي، شو بتتمنى هلا؟ نتمنى من أهل الخير مشروع صغير نطالع منه مصروف